انتوا عارفين ايه الحاجز اللي ممكن يبقى معطلنا في ان احنا نتواصل مع نفسنا وفي ناس بتتوه من نفسها؟ الحقيقة انه اللي بيعطلنا هو الافكار اللي بتتنطط. عارفين اليويو اللي كنا بنلعب بيه زمان ده؟ اهي الافكار لما بتفضل في دماغنا بتبقى عاملة زي اليويو اللي قاعد يتنطط في دماغنا. والافكار دي اللي هي ممكن تبقى مصدرها مجتمع، افكار يعني اترمت علينا، فرضت علينا من ثقافه، من تربيه، حاجات كتيره قوي. افكار مش بتاعتنا لكن هي شغلانه ومسيطره علينا وسيئانا. بتبقى في ناس تانية هي اللي سايقه دماغنا وبالتالي سايقه حياتنا. طب ازاي لما هنقعد مع نفسنا، ازاي لما هنبص في مرايتنا هنبقى يعني متوقعين ان احنا نلاقي نوع من انواع التواصل الآمن والتواصل الحقيقي؟ مهم ان احنا شوية نفرمل الأفكار ونوقفها ونشيل هذا الحاجز. طيب هتقولوا لي انه ازاي يعني نزيل الحواجز؟ هي يعني كده هندوس على زرار؟ الحقيقة ان هي مسألة مش سهلة وانا معترفة تماما. تبدأ بايه؟ ان احنا بس بالراحة كده على نفسنا نبدأ نتواضع ونعترف انه احنا البني ادمين برغم كل العلم اللي ربنا اداهولنا واللي متوفر لينا في الحياة وبنتعلمه من خبرات الدنيا، احنا واسفة في التعبير ولكن دي الحقيقة، يعني احنا جهولين. عشان كده اللي بيتغر بانه عارف وفاهم وواصل للحقيقة هو يا حرام غلبان غلب السنين. فاحنا محتاجين علشان نقدر نشيل الحواجز بيننا وبين نفسنا ونعمل تواصل حقيقي جواني صادق آمن، ان احنا يعني نتواضع ونعترف شوية بالجهل ان احنا محتاجين نتطور. كل ما اعترفنا بانه لا لسه شوية، لسه كتير، الحقيقة كل ده ما بيدينا مساحة ان احنا نستقبل. وعلشان نستقبل احنا لازم نفضي الكوباية اللي جوانا. عمرنا ما هنقدر نخلق مساحة من النمو ده والتطور غير لما شوية نفضي الحاجات اللي شغلانا وهرسانا في الدنيا. فاهمين قصدي؟ ده لازم نفضيله ونوسع له مساحة. كل ما عملنا ده كل ما قدرنا ان احنا ندي فرص لينا اولا والروحنا من جوه انها تتطور، ان احنا نفهم ونستوعب ونعمل هذا التواصل بيننا وبين نفسنا.